عليكم شباب، ان شاء الله كله بخير. معكم مدليث من قناة Play with احمد. اليوم عندنا لعبة جديدة ولعبة كلش حلوة، حرب البالونات، Balloon Battles. حخليلكم رابط مالتها بال description. والله هاي لعبة تسجل بيها بالفيسبوك او بال Google Play. ها مثل ما تشوفون هنا play، هنا play with friends، تسجلها بالفيسبوك. Tower and balloon، هاي تشتري تاورات وبالونات، وهاي ما فايت لها، يمكن هاي عروض يعطيك. بس نفوت على game quick play. هاي battle arena، يعني مثل ال arena بيها، و resort mode، وهاي ما ادري شنو. والله انا ما العب بس battle arena لاني يجوز اخسر، وانا ما تشوفون عندي بس 10. هاي ارينات، هاي ابو الخمسة، يعني تلعب انت واحد تربح 10. هذا ابو الوقت هم 5، هذا ابو ال20 تربح 40، هذا ابو ال100 تربح 200. وهنا هنا ما نريد نحكي لان كلها ب5000 هواي. لا بعدنا فقرة، بعدنا ما واصلين ل5000. بس هنا تلعب، تقدر تلعب تدفع 5 او تشوف فيديو. والله الفيديو نطيحة ما يبدي، 30 ثانية الفيديو، فانا ندوس 5. لقانا واحد توي بي ماستر، تويكي ماستر اسمه. شوف ال map، لا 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 غير ال map، map مو حلو، map مو حلو. بعدين قص طلع لي هو غير ال map يا حبيب. اي map حلو هذا. نختار good luck، نقول له اختار ساحر والنينجا والطرد العادي. دوس هنا سفينة، سفينة، يلا ready. هو هنا، يا الله ان شاء الله نفوز، ما نريد نخجل قدام العشائر. لك اضرب يا معود، لك يا معود اضرب، نزل لك طرد. هسه ما نطور، ما نطور كل شي. round 3، round 2، ولا نطور. نجمع فلوس. round 2. طور هذا max. لا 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 لا، نزل طيارة، والطيارة نكبة. صار أقوياء. نزل نينجا، نينجا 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 نينجا. طور البلم. هاي منها تقدر تدز بالونات، بس ما تدز له بس حديد رأسا خسره، بس ادز له حديد. ان شاء الله نفوز. بس هو عاد الطيارة، هاي الطيارة لو تدز له مو حديد تظل تفتر وتضرب، تفتر وتضرب، ما يحتاج. بس نجمع فلوس. هسه نطور النينجا. هاي هنا عندكم دم ال tower، هاي مالتي 150 وهو 150. سيطلع هو هم يصور، والله سيطلع هو هم يصور وتلاص علينا. هاي عندكم هنا بسامير، هاي هنا بسامير تجيبهن هنا وتخليه هنيك. يلا خلينا هنا وهذا هنا. هاي هنا بوستات، boost تريد تعطي القرود مالتك او للبالونات للدزن، يقوم من يجي بالونات بسرعة يفوتن. هو دا يخلي ساحر، والساحر يقتل بسرعة، فأنا يوم انزل له ساحر هنا الساحر نفس مالتك. خلينا نشوف نرجع على رجيل ونلعب براحتنا، نلعب براحتنا يا حبيبي. البكومة بالعراق، البكومة بالعراق. لا اله الا الله. سويت لك اياها غواصة بعد شو تريد؟ وخلى شجرة، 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 شجرة يا حبيبي. نزل لي ساحر لاخ. لا لا لا، مو هسه بعده. بعد وقت على الساحر الاخ. نزل ساحر هنا بالراس، مو خطأ، مو راس ذاكي راس. Round 12. هاي منك يقول لك الفلوس هاي مالتك هالقد ال round وش اسمه. نزل نينجا لاخ. هاي فلوس عندي 320، يصير بال round اللاخ افدي شوية 250. طور النينجا، نينجا قوي والساحر قوي. يلا 500 فلوس. هسه هسه بعد ما جاي الضيم. فتاح الحديد، لا مو هذا الحديد، بعد round 15 لازم. خلي اوصل round 15. شوف شو اسوي بيه، اجلده جلد. وصل round 15. اي جاك الموت. طور ملاتي، دزله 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 للحبيب، دزله قلت لك دزله. فاتن لك عيني، فاتن لك. بعدك بعدك صغير، بعدك هسه هسه تشوف الضيم. روح انقص من ال tower. ولك مو قلت لك لا تتدقر بيه، ولك مو قلت لك افوزك افوزك، لو على راسك ريشه افوزك، لو على راسك ريشه افوزك. تهمت factory وغصبا على عن كل واحد هم factory. مشي مشي. صار انا عندي 15. شو انا دائما اخسر ودائما افوز، يعني مثل ما تشوفون. هسه اشوفكم شو اسمه اهو فيديو. اوقف الفيديو واكمل. مثل ما تشوفون هسه خلص الفيديو. نطلع. هاي الناس جو باع هسه اعطاني كوخ وطاني سوبرمان. انا عندي بس 10، يعني يبقى عندي 5. اجازف بروحي اشتري لو لا؟ لا عمي اروح ما لا اشتريك والله، اروح غالي. وهنا مثل ما تشوفون نهاية الفيديو، للقاء في فيديو اخر. Peace out.